بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين. إنك أنت الغفور الرحيم. حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير في كل عسير. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإنك تيسير العسير عليك يسير.
اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين. إنك أنت الغفور الرحيم. حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير في كل عسير. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير
فإنك تيسير العسير عليك يسير. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الملك الجبار لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا دائم يا رؤوف يا رحيم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين. إنك أنت الغفور الرحيم. حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير في كل عسير.
اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإنك تيسير العسير عليك يسير. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير.